المتابعين ديالي، الناس اللي كيتبعوني والناس اللي عزيزه عليهم انا واللي عزيزه عليهم فاتي. كنبغي نقول لكم انا في واحد الظروف الحمد لله صعيبة صعيبة عليا بزاف، حق كنحمد الله وكنشكرو على كل حاجة. كنقول لك المؤمن مصاب، الحمد لله الحمد لله والشكر لله. يعني حنا جوازنا انا فاطمة زهره جوازنا الحمد لله، ودابا عاود جا ديك الابتلاء هذاك كنحمدو عليه الله وكنشكروه، كنقولوا الحمد لله والشكر لله. الله يجعل كلشي في مغفرة الذنوب، الله يجعل كلشي في ميزان الحسنات. انا اليوم ما نكذبش عليكم، فتحت معكم هذا الفيديو ماشي باش نقول لكم لان انسان صراحة مغير وبلي انا ما كايناشي والله اللي عالم علينا. انا بغيت غير الناس اللي كيتابعوني والناس اللي كيدعموني والناس اللي كيبارطاجيو هذا الفيديو والناس اللي كتساعد معنا، كنقول لهم شكرا بزاف على خاطركم. دابا انا محتاجه منكم الدعاء، فاطمة الزهراء طلبوا لها الدعاء. وغا دابا كنعمل فيديو، راه هي اللي كانت كتمونطي لي فيديو، هي كتعدل لي فيديو، هي كلشي. دابا مسكينه الصحة الجهد، يعني انا كنطلب من الناس اللي كيقولوا الكلام ماشي هو هذاك اولا شي حاجة، ولا كيقولوا فاتي ولا شي حاجة، راه فاتي مسكينه، راه حشومه الانسان حتى ينعتب شي حاجة ولا يتبع بشي حاجة، فهمت؟ كما عارفين نتوما الناس كتعمل live، كتعمل تيك توك، ما نعرفش شنو نعرف. الحمد لله هي هذاك المتنفس ديالها، هذيك هي الحياة ديالها، كتفوج معكم نتوما كتتابعوها وهي كتتابعكم وعايشة الحياة ديالها معاكم. يعني ديك الانسانة هذيك هي المتنفس ديالها، هي هاد السوشيال ميديا، يعني كتفوج معاكم كما عارفين. دابا ها هي لا حول لها ولا قوة. يعني دابا الانسان اللي ما في قلبوش الرحمة، اللي كيقول شي حاجة زعما حسبي الله ونعم الوكيل. راه ناعسه عامله لي السيرو، شي ناعسه هذيك هي بالحق عامله لها الدواء. ماما تبكيش، علاش كتبكي؟ تكون بنتي كتعمل live، كتجلس، كتعمل تيك توك، كتصور، كتخرج، كتعمل مكياج، كتعيش الحياة ديالها بحال اي واحد. ما نفضلاش في هذه الحالة. انا بزاف الناس كيقول لك لا علاش، الله سبحانه وتعالى خلقها بحالها بحال البشر، بحقها تخرج، بحقها تعمل مكياج، بحقها تصور، بحقها تخرج. فين كاين مشكل ماما؟ شوف بنتي هيدا ديك الحالة ما نشوفهاش في هاد الحالة هادي. ها هي الماكلة ديال اللي جابوها، هادي الغدا. تقهرت زعما الصراحة، تقهرت واحد قهره ما فهمت. مع ماما مسكينه جات جابت لي الفطور باش نفطر، حيت عارفين كنشرب الدواء وداك الشيء، وهما جابوا لها الغدا، هو الغديوي ديالها، يعني تبارك الله غدا صحي مفيد، الروز وهذا نسيت شنو، جداد شلاضه وتفاح. يا ربي الحبيب غير تقدر تاكلو يا ربي، ونتمناو لان هادشي مفيد، يعني الا كلاتو داكشي مفيد. وهادشي اللي كاين البنات، وجبرتوني دابا غنفطر معاكم، جابت لي ماما الفطيور غنفطر. واو انا قلت لكم دعيو معاها، دعيو معاها الحبايب ديالي. انا كنتمنى الدعاء معاها ومعايا، والله يشبر فينا اجمعين، والله يكون معاكم. شوف دابا جبرتو البنات، خويت عليكم قلبي، واصلا اللي بكيت معاكم داكشي ارتحت الحمد لله. انا كنعيط على الله كنقول الحمد لله دائما. دابا جبرتي ماما جابت لي الفطور على حساب انا قلت لكم كنشرب الدواء. بسم الله باش نفطر. مسكينه جابت لك حتى الحليب ولا قهوة؟ قهوة تبارك الله تبارك الله. نفطر هادشي كامل. وهذا بيضة في الماء، بيضة في الماء حيت دابا اليوم النهار الثالث اش وقع هادشي. هادي شي دارت تعليقات لي لا ما الا بغات تشرب شي واحد فيهم براسو بالقوة. قلت لكم البنات اليوم النهار الثالث، يعني صراحة هاد الايام كاملة ما كناكلشي. كنحس بحال بالسخفه، ومع نتوما كما عارفين انا اصلا فيا فقر الدم ومريضه، يعني الحمد لله. كيقولوا لي بان خصك توقف باش توقف مع بنتك، باش تكون قويه، باش كنتينا دائما قوية وجوزتي المراحل اللي صعيبه. دابا الحمد لله، يعني خصك تكون واقفة مع بنتك، خصك تاكل وتهلا في صحتك باش تقدر توانطر. وداكشي اللي جبرتوني كنعمل دابا البنات، هما عدلت لي هادشي مسكينه الفطور وداكشي وجابتو لي، الله يعطيها الصحيحة حتى هي، والله يوقف معاها ويعطيها ما كتمنى. هاد الكاس غنشلو باش نشرب فيه قهوه. ها رانا نشلو، جلس جلس. بسم الله الرحمن صافي جلس. اسمحنا بحق الوالدين يا ربي الحبيب، وخلي كل ام يا ربي وبارك لها في العمر، واخا تكون غير بركه، خلي لها ربي البركة ديالها، راه الوالدين بركه، الله يخليهم، الله ينجيهم، الله يحفظهم، الله يعطيهم ما كيتمناو، ويرزقهم ربي الصحيحة يا ربي. واللي ما عنده شي الله يرحمهم، الله يدخل عليهم الرحمة والمغفرة جميع الوالدين يا ربي الحبيب. شكرا ام الحبيبه، اسمح لي بزاف، انا حاسينها مشي عدل لي الصباح القهوة غير من ولكن هنايا. نسيت ما نقشتي. السكر. نسيت ما نقصوش، غير نسيت وصافي. عندهم نيت هنايا في clinique، ولكن ديك الماك السكر. هي قهوة واعره، ولكن السكر اللي زدته. هي بعدا كتفقدك شويه. ايوا هادشي البنات اللي كاين. تتفطر دابا ماما وترجع. عرفوني ما نقدرش انا كوبايطات ولا ملح، عملتو حتى ملح. برافو لكم، الله يعطيكم الصحة يا ربي. بنادم مرضي ربي عمرو ما كيخيبو، ربي عمرو ما كيوقف، واخا هذيك لكم بالرضا. الحمد لله كتجبر ربي الحبيب كيفتح لك الباب، كي هاد كي المهم ربي الحبيب كينصرك، يعني واخا بعد معاناة ولا هذيك بحق ربي الحبيب كينصرك، الحمد لله والشكر لله يا ربي. ايوا كنقول لنا شكرا اللي جاو يطلعوا على فاتي، الناس اللي هادكو الله يجازيهم بالخير، الله يفرحهم يا ربي، شكرا على كل شيء يا ربي الحبيب. ايوا انا غناكل معاكم وصافي، هادشي اللي كاين البنات. شربوا شي كيوز القهوة باش راسي ما يبقاش يحرقني. شوفوا واش قطعه بحال اللي كتعجبك ولا لا لا ماشي، لا. تبارك الله عليها. هو ديالها واعرة صراحه. ما تقوليش من السكر. لا والو، كتعملوا ياك؟ لا لا. كتعملوش؟ ما تعملش السكر مره. هي قالت لي عملي zéro سكر، تينك ديك المرة تعملتي لها قطيره، شحال كنت كتشربها، ولكن هي ما نعرف. انا كنشرب ولا سكر. لا هي هذيك. هذيك تما. دابا ما ملي عاد تفطر عاوتاني عاد شنو عتعمل معاهم عاوتاني ما ولا ما؟ ها. دابا عاد تفطر. واخا من الحبيب. ما رجع لي له. الخبيزه، توحش الخبيزه. هو صافي من الخبيزه. بسم الله بسم الله بسم الله. هذا البنات الغدا فاتي غنخليه لا. شربتي الدواء؟ شربت الدواء. فقر الدم. شربتو مع بعضهم، السكر وبعض نشربو مع بعضهم. بس نخلي شي بيطان فاطمة زهره على الله. خليها عليها. جبتيها زايدة، جبتي ثلاثة تبارك الله. زايدة قلت ماشي. ايوا البنات، ما عرفتي واش فيديو هو هذاك ولا مولات ال vidéos، مولات اللي اللي كتعمل مونتاج. مونتاج. بخبركم البنات كتمشي لي الهضرة من فمي، كتمشي لي هذيك بزاف، ولكن الحمد لله اللي كتعمل مونتاج مسكينه ما عرفتي هي كتقولي واش بركة واش فيديو طويلة ولا معوض. المهم البنات انا رديت عليكم اخبار ووريتكم فاتي وبغيت تدعيو معاها، الله يفتحها عليكم. ما كرهتش هاد الفيديو البنات، بارطاجيوه مع العائلة ديالكم، مع احبابكم، مع صحابكم، طلعوه لها يعني باش هي عاود تكون تستافد منه ان شاء الله يا ربي. وشكرا على كل شيء. وانا كنقول لكم الناس عاود كنعاودها، كنهضرش على كل شيء. الناس اللي كيقول لك فاطمة الزهراء راه عملات، راه عندها، راه ما عرف شنو، انا اذا كنقول لكم الله يعطيكم اللي عندها، ان راه هي الصحة ما كاينش بحالها والحمد لله. وانسان بلا ما يبقى يقول شي حاجة هو اصلا ما عرفهاش وما عايش فيها. الله يجازيكم بالخير. هادشي عين بعض الناس اللي كيقول لك راه فاطمة الزهراء راه عارفين الناس اللي كتهضر بزاف، كنبغي نقول لهم تبقاوش يقولوا الله يخليها، الله يحفظها، الله ينجيها، ما شاء الله عليها، الله يحفظها. هادشي اللي كنبغي نقول لكم، ودعيو معاها، الله يجازيكم بالخير وشكرا بزاف. وبارطاجيو، ما تنساوش ال j'aime، ما تنساوش باش ان شاء الله وانا دائما غنكون معاكم، دائما عرض عليكم خبر عليها، دائما الناس اللي كيتابعوا اللي كيبغيوها دائما غنقول لهم المستجدات كاملة والحالة ديالها كامله. وبسلامه عليكم، والله يخليكم على خير، الله يخطيكم.